عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 865. في الحلقتين السابقتين تعرضنا للإحسان للوالدين وحدود الإحسان إلى آخره. هذه الحلقة بقى نتحدث عن حقوق الوالدين المالية، يعني في الزكاة. الإحسان أشمل، المال يعني أخص شيء مخصوص يعني. ومع ذلك هو جاءت الإشارة إليه في الصدقة الفردية. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين. فللوالدين طبعا احنا تحدثنا بقى عن مقدار يعني الصدقة، وإن هو ده راجع إلى تقدير المؤمن وإلى تقواه، وهي تعامله مع ربه جل وعلا مباشرة، وهو يعلم أن ربه يعني هو الأعلم بما في داخله وما في داخله إلى آخره. وقلنا ان ده طبعا ليس مرتبطا بقى بالحول حول ايه وبتاع كلام فارغ، لكن هو هم رزقناهم ينفقون. بالتالي بقى يعني انت عندك الوالدين اما ان هم يكونوا عايشين منفصلين عنك، او عايشين معك في البيت. اذا كان منفصلين عنك في سكن لوحدهم، وانت قاعد انت ومراتك وعيالك في سكن تاني، يبقى لابد ان تقدم لهما مع الاحسان والسؤال عنهما وزيارتهما يعني المعايشة لهم. يعني مش معنى ان هم في سكن تاني يعني تقاطعهم، لا. ايضا لابد ان تقدم لهما المال. لازم جزء من الصدقة التطوعية يكون مفروضا عليك، ده لو كانوا في سكن مستقل. لو كانوا في سكن معاك وعايشين معاك فأنت تلزمك نفقتهم. انت بقى زي ما بتنفق على مراتك وبتنفق على عيالك، يبقى ايه؟ لازم كل طلبات امك وابوك اللي موجودة معاك تكون مقدمة عليك وعلى طلبات الست بتاعتك وطلبات ولادك. الله سبحانه وتعالى لم يوصي الإنسان على أبنائه، يعني ما قالش كده، بل يعني قال زي من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم. لكن كل التوصية على الوالدين، لأنهم عشان خاطر يبقوا والدين تعبوا قوي، تعبوا قوي في تربيتك، تعبوا قوي في كذا وكذا وكذا، لغاية لما وصلت وبقيت إنسان كبير إلى آخره، وبقيت حتى صاحب عيال. وأنت حتى لما تبقى صاحب عيال هتبقى تدرك بالظبط المعاناة التي عاناها والداك. واحد يقول لي طب ما ابويا كان زي الزفت يابا، ده ابويا ده عمل وسوى فينا وضربنا وكل فلوسنا وعمل وسوى. شوف، مهما كان سلوك الاب ومهما كان سلوك الام، لا يؤخذ بهذا دليلا ضدهما. لأن في فترة في حياتك أنت لا تتذكرها، فترة لما اتولدت كنت صغير ومحتاج، يعني كنت صغيرا محتاجا للرعاية، عايز اللي يرضعك، عايز اللي يغير لك كذا، عايز اللي ينظفك، عايز اللي كذا، عايز اللي يشيلك، عايز اللي يحطك. أنت لا تتذكر هذا، أنت بتتذكر بقى من 4 5 سنين، من باب أول ما ابتديت تمشي. يعني ربنا بيقول وفصاله في عامين، يعني أول ما ابتديت تنفصل بعد سنتين. وحتى بعد السنتين دول برضه ما تتذكرش حاجة، أنت بتذكر من 4 سنين أو 5 سنين لما يكون عندك ذاكرة وابتديت تتفاهم مع الناس. في الفترة ديت بقى أنت لا تتذكرها، ديت كنت أنت في أشد الحاجة إليهم، وكانت بقى أمك وكان أبوك كان أقرب الناس إليك. فبالتالي هم لهم حق عليك من أول ما اتولدت. فإذا كان بعد كده في سوء تفاهم أو سوء تساهم بينك وبين أبوك وأمك أو إلى آخره، لا تتخذ هذا حجة في منع الإحسان إليهما أو في منع حقهما في الصدقة المالية. آه، ربنا سبحانه وتعالى في يعني تشريع الميراث لفتة عظيمة وهائلة. ربنا سبحانه وتعالى قال يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. يعني حكاية الذكر مثل حظ الأنثيين في الأولاد والبنات، لكن بالنسبة للأب والأم الاثنين مفيش فيه تفرقة، مش فيه ذكر وأنثى.
لأن هما الاتنين مع بعض إذا عاشوا وجيت حضرتك مت، فهم الاتنين مع بعض بياخدوا نصيب مشترك، مش بقى للذكر مثل حظ الأنثيين. ربنا قال سبحانه وتعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها نصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. شوف هما الاثنين زي بعض. ليه بقى مشينا ذكر وأنثى؟ مشينا أب وأم. الولدين كما قلنا في الحلقة السابقة، الولدين مع بعض، مش الأم عانت يبقى إذا الأب لا نمرة اتنين، لا الاثنين مع بعض، إن هما تقاسما العناء والرعاية. إذا كانت الأم تعبت في الحمل وتعبت في الولادة وتعبت في الرضاعة، الأب تعب في الإنفاق وفي الرعاية وفي الخوف إلى آخره، الخوف على ابنه يعني. ربنا سبحانه وتعالى أيضا فرض للوالدين وصية. طبعا العك اللي جه في السنجية يقول لك يعني لا وصية لوارث، لا أبدا. الوارث الأب والأم ضمن الورثة، يعني قال لك والأبوان لكل واحد منهما الثلث، من كان ولد فلم يكن ولد وورثه أبواه فالأم الثلث. يعني أم الثلث والأب الثلث، إذن الأب والأم من ضمن الورثة، ومع ذلك لهم حق في الوصية، وحق ربنا ألزم به. قال سبحانه وتعالى: كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين، الآية 180. شوف كتب عليكم والآخر قال لك حقا على المتقين. وهنا الوالدين في الأول، فالوالدين بيورثوا ما فيش للذكر مثل حظ الأنثيين، الاثنين بيورثوا زي بعض. إذا سدس هنا والسدس ده إذا كان في ولد، ما كانش ولد يبقى التلت ده والتلت اللي دي زي بعض. ومن بعد كده قبل بقى التوزيع الميراث الوصية، يعني حتى ربنا قال لك من بعد وصية يوصى بها أو دين، يعني الوصية يتم تقديمها أو إحقاقها قبل توزيع التركة. يعني أنت قبل ما تموت أو أنا قبل ما أموت، فأنا سكت يعني على إذا كانت يعني أبويا وأمي حاضرين، فأنا بعمل لهم أول حاجة وصية. وبعدين الأقربين حتى اللي هم الناس الورثة، الأقربين، لأن هنتعرض في كتاب الميراث للموضوعات دي. الأقربين اللي هم الورثة اللي بيرثوا لابد، فالوصية للورثة مش لخارج الورثة. لو أنا عايز أعمل أوصي لحد حاجة بعيد عن الميراث، أنا بكتب له حاجة فيما بعد، لكن الوصية دي للوالدين والأقربين من الورثة على حسب مراعاة الظروف يعني. المهم أن للوالدين حقا ماليا بإضافة الإحسان، سواء كان يعيشان معك أو كان يعيشان منفصلين عنك. لا يهم أبدا علاقتك بوالديك. ما أنت ممكن بقى مرة تقول لك دو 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 دو، ده أبوك عمل، ده أمك عملت، ده كذا ده كذا ده كذا ده كذا، وعايزك كل الخير بتاعك يروح لأهلها. الشغل اللي هو بيحصل في الأفلام الحقيقية، يعني مش مجرد الأفلام الدرامية. لا، أنت لابد أن تدرك تماما أن لوالديك عليك حقا، وأنت مطالب بهذا الحق، وأن ربنا سبحانه وتعالى أوصى بهذا الحق، وأنه كتب لهما وصية، وأن لهما مع بعضهما إرثا فيك إذا مت، بالإضافة إلى يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فالوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. وربنا ختم الآية فقال: وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. شو بقى الخير اللي انت بتعمله ربنا هو عالم به. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصص القرآنية، وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.